يعني هذه هي الكرة في تونس، وكنا يتعب وانا احنا نقبلوها كلنا. كيفاش يعني واحد عنده قداش يستنى باش يتفرج في ماتش، شيلقى في الاخر؟ شيلقى؟ يلقى جوارات حالتهم حليلة وتعبين، وحتى victoire ما ينجموش يجيبوها. ايش باش تلقى؟ اسرولي مهبط لي من عرش انا مخرج الخنيس، مهبط زعبية، البدري حاطه على البنك. ايش باش نقول وايش باش نحكي؟ ماتش كاملة واحد الدم طلعته له للسماء، تقعد ماتش كامل هكاكا، بعديكا في الاخر شو يصير؟ تخرج خاسرة. اي حاجة باهية. كيفاش تحبونا ما نغزلوش ما نتمعمصوش وانتم كرهتونا في كل شيء؟ فسروا لي حاجة، لمتى باش تقعد هكا الحكاية؟ علاش احنا نستاهلوا يعني هذه كله؟ يا اخي باكش انتم ما كنتش حاسين بينا اللي احنا الجمهور اللي قاعد يتمهمص من داخل. علاش هكا؟ واحد نطقوه على كل شيء، واحد كروه في عيشته، واحد ما مشاش يقرا اليوم باش يتفرج في الفضايح هذيك. يعني normal انتوما هكا؟ ربي، الكلمة هذه مانيش نعاودو. play-off، c'est bon، فهمناها هذيا. اما من انذر فقد اعذر. والله والله انتم تتحملوا الغضب نتاع جماهير الترجي وتو تراو.